الرسول ما يشوف الجنة الله، هو ذا صام وتعبد. الرسول ما يشوف الجنة الله، هو ذا صام وتعبد. الجنة ذا صامت وصلت راح يشوفها محمد. اللهم صل. يا محمد أنت من قد ما خلوق كان حتى الوحي منك يستحي. الله ما راد أن يتعبك بالصعود، احتراما لك نزل لك وحي. نعم. لأن صفو أنت وصفاء واصطفاء، ولذلك أنت ربك مصطفيك. أنا مذهول بعظمتك يا رسول، أنا يا ما فكرت يا ما نبيك. احنا كنا نصلي لله العظيم وانت الله بعظمته يصلي عليك. الله الله الله. انت ام شلون يا اعلم رسول، هاي يعجب منها حتى العجبي. انت خليت العلم موجب يصير لان كان العلم قبلك سالبي. انت عمرك ابد ما قارب كتاب، بيك كانت هي تقرا الكتب. يفترض في فكر كل ام انحناء، وانه فكر العلم قائم صائبي. العلم كان بوقتك احدب منحني، وانت باميتك عدلت الاحدبي. ارد اقول لا الى كل من يقول، الى كل من قال امي على النبي. امي قالوا عنك وعندي اعتراض، انت مو بس امي بل ام وابي. الله يا محمد، الله يا محمد، الله انت الله. بس يا محمد، الله. انت بس المنعصم. لا لا نعيد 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 نعيد. امي قالوا عنك وعندي اعتراض، انت مو بس امي بل ام وابي. يا محمد انت بس المنعصم، العصمه عند الرسل كلهم معدمه. كل رسول اللي يجي يخطئ ويصيب، وانت حتى الخطا عندك مرحمه. الله منطي العصمه بس لحضرتك، وميزك يا سيدي بهاي السمه، بلا تشابيه الرسل مثل المدن، وشيلي ام معصوم انت العاصمه. انت بالاسراء، الله، انت بالاسراء وقفت بلا تشابيه، بلا تشابيه الرسل مثل المدن، وشيلي ام معصوم انت العاصمه. انت بالاسراء وقفت العقول، انا معراجك ابد ما فاهمه. سمه انت، ورد اسالك يا رسول شلون قل السمه تصعد للسمه؟ انت روحك بيدك وبس، لو انت موتك مو مثل كل من يموت، انت موتك تدري يمتى وتعلمه. انت ربك قال لك تريد البقاء، قلت له لا ما اريد، اريد الخاتمه. انت روحك بيدك وبس، لو تريد كان لي هسه روحك قائمه. الله. واللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على.